السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا chef de brigade اللي راك تحوس عليا، اللي راك تحوس عليا، خدمتك تحوس عليا، معليش خدمتك، بصح ما ترفدليش طفل خويا، طفل mineur. واش دار كي تسقسي عليا وكدا؟ انا خرجت من البلاد عندي عام باش يكون في علمك، وما نوليش لهذيك البلاد. انت خدم خدمتك، بصح ما ترهبليش طفل خويا، ما ترهبليش طفل. ولا حبيتني نهيج نولي دائما فيديو، خلاص نولي نقعد في الطوابير تاع les vidéos ونسب وكذا. تحوس عليا انايا، ما راكش تحوس على الطفل، ياك ماكش تحوس على الطفل، طفل صغير، طفل c'est un étudiant صغير صغير. اطلق جدو، رد له carte d'identité وطلق جدو، اطلق. اذا حبيت تحوس عليا انا مانيش في الجزائر يا بنادم، مانيش في الجزائر، خرجت وما نزيدش نولي في هذيك البلاد. حتى في الصندوق يجيبوه يحرقوني فما، يحرقوني مع القور وما نجيش لتما.